أشرف يا أبو سلمان روس المراقيب، وأنت المقام اللي تجيله تسده، وحنا معك لغث ربنا المشاريب، واستكثر الكيال صاعه ومده، طاول بنا مزن قنوفه مناصيب، واللي ما هو بيعدنا لا تعد. اللي يبيله مطلب عسر وصعيب، يعيد مجد أسلافه ويسترده، الرجل لما صار له فعل ما هيب، حتى حليفه يفتل الشر ضده، والمحترص ما يشرب السم تجريب، ولا يغض الطرف ولا يلده، ولا يطيع قريبين المحاضيب، واللي ذليل كل شيء يرد. سويت لك فتل السنين التعاجيب، تسابق الأحداث فقل مده، ما عاد ودك تنحي الشمس وتغيب، ودك يطول اليوم معك وتمده. منا تجدد في الفكر والأساليب، ومنا تصدى للحريب وتصده، من حد صعده لين حد انه يصيب، ومن الحسن لين البحر بحر جده، مهيب من كل وجيه المغاضيب، ومعلق فيك القلوب المده. والنفط ماله عن تصرفك تجنيب، حبله معك ترخيه ولا تشده، وعداك من حزمك وعزمك مصاويب، ورتابهم مهيومه ومستغده. والقوم ما يقنعهم الحلم والطيب، لين الحليم يبين حزمه وجده، حتى يجي له في عدوه مضاريب، ويجود السير العريض ويقده، ويسل في الحق السيوف المحاديب، ويحد بياع الذمم حد رده، ولا يهاب مطولين لطانيب، يصلب على البيت السبير ويهد. وانت العديم اللي في راسه مطاليب، والعزم يوخذ منك ما تستمد، جدانك تقود السرب للأجانيب، وامجادهم قديمه ومستجده، ما طاوعت المطوعين لصاعيب، الا بسيف كل يوم تحده، غير المساري فوق حرش العراقيب، ومناطحا بن مصبع وبن مخده، والله ما كفوا في الطرشيب الين شافوا ضربات الاشد.